واليوم بشارككم طريقتي بتحضير أطيب magic bar، وفيكم تعتبروها كمان كوكيز سريع. رح أحتاج 2 كوب ونص بسكوت digestive مطحون ناعم، بضيف لهم 100 جرام زبدة، بخلطهم مع بعض وبنزلهم بصينية مبطنة بورق زبدة، بفردهم وبرصهم كتير منيح. ورح أحتاج لهذا النوع من جوز الهند يكون مبروش برش خشن، بوزع طبقة منيحة فوق طبقة البسكوت، بوزع عليهم نص كوب من الشوكولات، استخدمت شوكولات بالحليب و dark chocolate، وفيكم تستخدموا الأنواع المتوفرة عندكم. بالنسبة لل pecan حمصته وكسرته تكسيرة خشنة ووزعته فوق الشوكولات، وعليهم حليب مكثف خلطته مع معلقتين طعام قشطة. بعطي الوجه كمان رشة جوز هند لحتى اخذ شكل وقرمشة حلوة. وزعت كمان جوز هند محمص، رصيت الطبقات رصة خفيفة ودخلت الحلى للفرن، الحرارة بس من أسفل. بعد ما تطلع الصينية من الفرن بتركها لتصير بدرجة حرارة المطبخ، بعدين بغطيها وبتركها بالثلاجة لحتى تبرد تماما وبقطعها. واستمتعوا بمزيج النكهات الروعة.